إذا كان عليك القيام بعمل واحد لمدة 6 ساعات على الأقل، راح أرجع، إذا كان عليك القيام بعمل واحد لمدة 6 ساعات على الأقل، فما هو هذا العمل؟ يلا، شنو هذا العمل؟ وظيفة. الوظيفة، الوظيفة 6 ساعات، عمل واحد، صح، برافو. والعمل أقوى احتمال. وقرري مع من نلعب، معكم أم معهم؟ يلا. اعطيهم يا هدية. هدية، اجتكم هدية مثل ما انتم. تفضلي اخت سلمى وتفضل اخت ابتسام. يلا يلا يلا. يلا تعال. تفضلي، السؤال واضح. نعم. الكرة الآن في ملعبكم، هدوا لكم إياه. السؤال يقول: إذا كان عليك القيام بعمل واحد لمدة 6 ساعات على الأقل، فما هو هذا العمل؟ ال طبيب. ال طبابة، طبابة. الطبابة، العمل الطبابة خطأ. الوظيفة. انطيني أشياء أخرى، هات. وست نرمين. نعم. إذا كان عليك القيام بعمل واحد لمدة 6 ساعات على الأقل، فما هو هذا العمل؟ الزراعة. الزراعة، الزراعة خطأ، خطأ ثاني. من حقكم أن تتفقون. وست أستاذ أراس. نعم. إذا كان عليك القيام بعمل واحد لمدة 6 ساعات على الأقل، شنو هذا العمل؟ غير الوظيفة أكو أشياء أخرى الإنسان يسويها، شنو مثلا؟ مثلا نقول طيران. طيران؟ نعم. طيران، ايش تقصد بالطيران؟ مثلا سائق طائر. انا بدي اقول اذا كان كابتن. عليك القيام بعمل واحد لمده 6 ساعات، اي. سياقة طيران مثلا. سياقه الطيران؟ سياقة، نعم. قياده الطائره. أي. قياده الطائره ايضا هذا وظيفه، عمل. انا اريد شيء غيرهم. طلع العمل الوظيفه والمزوري، بس طلع واحد العمل، بس مو انت قلتي العمل؟ إيه. يلا يلا سرور، اذا كان عليك القيام بعمل واحد لمده 6 ساعات على الاقل، فما هو هذا العمل؟ شوفير، سايق. السائق، الشوفير. هو سائق السائق. تاكسي. السائق. الإعلامي المقدم. الاعلامي المقدم، لا، 6 ساعات اوف. لا لا. هجار، هسه قرار قرارك، يلا. اعتقد الواحد حارس. الحارس، يعني اقول ان يقوم بالحراسه. بس عيد السؤال اذا ممكن. السؤال: اذا كان عليك القيام بعمل واحد لمده 6 ساعات على الاقل، سياقة. فما هو هذا العمل؟ سياقة. السياقه، السياقه، السياقه.